مرحبا وكيف الحال؟ القرفة أو لحاء شجرة القرفة من أكثر البهارات انتشارا حول العالم. طعمها اللذيذ بخليها محبوبة الجماهير. شايها ولا ألذ من هيك، طعمه حلو ورغم حالاته بنزل قراءات السكر. بتحب تاخده السيدات والآنسات حتى تنزل الدورة الشهرية. بخافوا منها الحوامل واللي بدها تنزل بتحاول تلعب لعبة القرفة. كتير في فوائد وما في أكثر من الناس اللي بتشرح فوائده. لكن يا هل ترى، هل بخوفوكم من القرفة اللي حاليا انت بتشتريها؟ في نوعين من القرفة، واحد بسموه القرفة الحقيقية، واحد بسموه القرفة العادية. والقرفة العادية هي الأذكى طعما والأرخص ثمنا. فضروري تعرف في آخر الحلقة أي نوع من القرفة تاخدها، خصوصا إذا بدك ترفع الكميات وتستخدمها في الطب الشعبي بأغراض علاجية. في حلقتنا اليوم رح نحكي بالتفصيل عن القرفة، ما إلها وما عليها. حنحكي كيف نستخدمها، الجرعات الآمنة منها، وأي نوع من أنواعها نستخدم وليش، وإذا بدنا نستخدم النوع اللي أنت بتستخدمه حاليا اللي ممكن يأذيك، قديش ممكن تستخدم بدون أي أذية. حنحكي عن هل هو آمن للحامل إنها تستهلكه، وحنحكي هل فعلا بيأدي إنه بيعالج تكيس المبايض وبساعد في نزول الدورة الشهرية. كل هاي التفاصيل رح نحكيها في حلقتنا لليوم. بداية حلقتنا لليوم أكيد اكتبوا لي بالتعليقات أي نوع من القرفة بتستهلكوا، القرفة الأكثر قوة بنكهتها الألذ يعني، ولا القرفة الخفيفة؟ اكتبوا لي بالتعليقات، هل غامرتي وشربتيها أثناء الحمل؟ أو الأحرى، هل أنت بتستخدميها قبيل الدورة الشهرية أو أثناءها؟ وهل بتلاحظي إنه في أنواع بتفيدك وأنواع بتخلي النزيف يأذيكي؟ في بداية حلقتنا اليوم جيبي مج قرفة أو فنجان قهوة، ورقة وقلم، وخلينا نسجل كل التفاصيل. القرفة هي بهار بتم أخذها من اللحاء الداخلي لشجر القرفة، واللي عادة موجود فيه نوعين أساسيين يمكن استهلاكهم أو بيتم استهلاكهم حول العالم. النوع الأول والمنتشر واللي أنا بفضل إنك تحاول ما تستهلكه كعلاجات طبية أو إيش على كطب شعبي، هو النوع اللي أنت هلا حاليا بتستهلكه، واللي هو نوع الكسايا الصيني اللي بينمو في جنوب الصين. هذا النوع من القرفة واللي هو النوع الأول هو النوع اللي بنسميه القرفة الصينية، القرفة العادية، قرفة الكسايا. هي النوع اللي بيكون لونه بني على احمرار وبكون ناعم والملفوف لف مرتب ومتكتك. هذا النوع من القرفة بتميز بارتفاع نسبة السينامالديهايد اللي هي بتمنحه النكهة اللاذعة الحلوة المميزة اللي فيه. 95% من الكمية من الزيوت العطرية اللي فيها هي السينامالديهايد، وهي المادة الفعالة اللي بتعطي الفوائد الطبية للقرفة. النوع الثاني اللي هو نوع القرفة السيلانية أو القرفة اللي بتيجي الهندية، القرفة اللي بتيجي من سريلانكا وجنوب الهند، هي القرفة الأغلى ثمنا وأفضل نوعية، وهي القرفة اللي ما بتلاقيها بالأسواق واللي غالبا أنت ما رح تشتريها وما بتستهلكها. هاي القرفة بيجي لونها بني فاتح وبتيجي متشققة زي الشوكولاتة الفليكس، بتيجي سهلة التفتيت. هاي القرفة طعمها أقل حلاوة وأقل لذعة لأنه السينامالديهايد الموجودة فيها من 50 ل 65%، وبالتالي حتى فوائدها العلاجية أقل. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن فوائد التنتين لأنهم التنتين تقريبا نفس الفوائد، لكن النوعية الأولى اللي هي الصينية رح نحكي عن أضرارها بسبب وجود مادة فعالة موجودة في مدوى الفورفرين. استهلاكها بسبب طبي أو بغاية طبية بكميات كبيرة قد تكون سامة. حنحكي عن الكميات وكيف تستخدمها في آخر الحلقة. إذا بدنا نحكي عن فوائد هذا البهار المعجزة، هذا السوبر فود الموجود في لحاء الأشجار، بنحكي ما بنخلص. فكل ما تخطر على بالك فائدة اكتبها حتلاقي عليها دراسة. مليانة بمضادات الأكسدة، فهي أول فائدة احتوائها على كميات ضخمة جدا مضادات الأكسدة، سواء كان استخدامك للنوع الصيني الرخيص المنتشر في الأسواق أو للنوع الغالي اللي هو السريلانكي اللي ما فيه سمية زي الأولاني. اثنينهم نفس الفوائد الصحية، اثنينهم فيهم سينامالديهايد بكميات عالية، لكن النوعية الرخيصة الصينية فيها لسه أعلى، فالفائدة فيها أكثر. النوع الأول منهم أو الفائدة الأولى هي احتوائها على مضادات الأكسدة، بتتنافس مع التوم والزعتر على المراكز الثلاثة الأولى من أقوى مضادات الأكسدة الموجودة في أكلك. إذا بدنا نقارنها مع الشوكولاتة اللي هي بالمرتبة العاشرة، هي 3 أضعافها من الفوائد مضادات الأكسدة. غنية بالفايتوكيميكالز وبجرعات عالية جدا اللي بيخليها قادرة جدا على التغلب على الشوادر الحرة. لما بيفحصوها في المختبر الأوراق تبعها بكون أعلى من أعلى المضادات الأكسدة، بتيجي بالترتيب الرابع أو الخامس.
لما بدنا نيجي إحنا نستخدمها كمضاف للطعام كبهار بتزيد من أمد وطول مدة الاحتفاظ بالأكل بكل بساطة، لأنها تعتبر حافظ للطعام طبيعي بدل المحافظ للطعام اللي بتتم إضافة المواد الكيماوية المسرطنة. أما الفائدة الثانية للقرفة فهي مضادة للالتهابات. مضادة للالتهابات بسبب وجود المادة الفعالة اللي هي السينامالديهايد وأوكسيميثيل السينامالديهايد الموجودة فيها. حسب الدراسات المخبرية على الالتهابات بيّنت أنه وصول هاي المواد الفعالة ومستخلصاتها للأنسجة الملتهبة بتؤدي مباشرة لتخفيض الالتهابات وبالتالي تخفيض الآلام والأوجاع عند الناس. الأشخاص اللي بيعانوا من آلام مزمنة ومستمرة استهلاكهم للقرفة بشكل يومي ووصول هذه المستخلصات للأنسجة المريضة اللي عم تعمل آلام زي آلام الظهر وعرق النساء وآلام المفاصل بتقلل من أوجاعهم، فبالتالي ممتازة جدا لتقليل الالتهابات والآلام في الجسم. أما الفائدة الثالثة فهي قدرة القرفة على تخفيض قراءات السكر بالدم. القرفة بكل بساطة بتقلل الالتهابات في الجسم، فبالتالي بتقلل من مقاومة الأنسولين. بالإضافة إنه السينامالديهايد لها قدرة على زيادة حساسية الأنسولين في الكبد والأنسجة. استهلاكك للقرفة بمعدل تقريبا 3 إلى 6 جرام من بودرة القرفة يوميا بينت الدراسات فعالة في تخفيض قراءات السكر في الدم بحدود 10%. فإذا أنت بدك تلاقي فائدة من استهلاكك للقرفة بدون سمية ضروري تستخدم القرفة السيلانية بمعدل 3 جرام إلى 6 جرام، يعني 30 ل 60 ملي جرام من القرفة، يعني معلقتين شاي يوميا ولمدة 4 أشهر. بس ضروري إنك تكون ماخذ النوع اللي ما فيه سمية. حسب الدراسات ما بينت إنه استخدامك ل1 جرام فقط من القرفة من مستخلصها أو من شايها ما بيأثر. فكون حريص لما بتاخدها كعلاج ما تعتمد فقط على القرفة لحالها، لازم يكون من ضمن حمية تقطع فيها سبب البلاء اللي هي السكر والنشويات. أما فيما يتعلق بفوائد القرفة للسيدات والدورة الشهرية، فالقرفة حسب ما بينت الدراسات إنها بتساعد تنظيم الدورة الشهرية عند السيدات. فالسيدة اللي عندها بدايات تكيس مبايض أو بتعاني من تكيس المبايض ومقاومة الأنسولين، لما بتاخد القرفة بتقلل من مقاومة الأنسولين، والسلمندهايد برضه بتحافظ على تنظيم الهرمونات عند السيدات وبتساعد على إنزال الدورة المنقطعة بسبب تكيس المبايض. وإذا كانت الدورة فيها نزف حاد بتقل حدة النزف تبعها، بالإضافة إلى انخفاض الآلام عند الآنسات والسيدات اللي بيعانوا من آلام الدورة عند استهلاك القرفة. لكن إذا استخدمت القرفة الصينية اللي بتحتوي على المادة الفعالة الكومارين المدرة أو المسيلة للدم واستخدمتيها فترة الدورة، حتلاحظي إنه استخدامك للقرفة بتمنع تجلط الدم وبتخلي مدة الدورة أطول وأطول والنزف أقصى، فبصير عندك فقر في الدم. أما الفائدة الخامسة فقدرة المركب الفعال البروساينيدين الموجود بالقرفة على زيادة ودعم نمو الشعر عند السيدات والرجال. لما انت عمالك بتستهلكي او انت عم تستهلك القرفة، البروساينيدين بطبيعتها بتحسن الدورة الدموية، بتعمل على تنشيط الدورة الدموية داخل الشعرات الدموية، وبالتالي وصول دم واكسجين ومغذيات اكثر لبصيلات الشعر، معناته نمو اسرع لبصيلات الشعر. فكما بينت الدراسات ان استخدام وشرب القرفة بتنشيطه للدورة الدموية بيزيد من طول الشعر، بيزيد من صحة الشعر وظهور شعر جديد. اما الفائدة السادسة فهي قدرته على زيادة هرمون التستوستيرون وجودة الانتصاب عند الرجال. لنفس السبب السابق تبع الشعر، قدرة القرفة على تقليل مقاومة الأنسولين 1، زيادة الدورة الدموية وتحسين كفاءتها في الشعرات الدموية هي 2، بالإضافة إلى تقليل الالتهابات بالجسم، بحسن من قدرة الهرمونات الذكرية عند الرجال، وبالتالي بنعكس إيجابا على كمية التستوستيرون وقدرته على القيام بمهامه الزوجية. لكن حسب الدراسات بين انه حتى توصل لهي الفائدة لازم يكون الجرعة حسب ما تم تجربتها على الفئران تقريبا 75 ملي جرام لكل كيلو جرام من الوزن، واللي لو انت اخذتها من القرفة الغلط غالبا يصير عندك تلف في الكبد بهاي الجرعات. فما اعتقد انه من الضروري تعتمد على القرفة لهذا السبب. وهون نوصل لفائدتها على بقية الامراض المزمنة زي ارتفاع ضغط الدم. فبينت الدراسات قدرة القرفة السريعة على تخفيض ضغط الدم، فمجرد ما استهلكوها الناس اللي عملوا عليهم الدراسة انخفضت القراءات عندهم قراءات ملحوظة تقريبا بحدود 5 ل 6 ملي جرام قراءة زئبق
للقراءة العالية وتقريبا الثلاثة للقراءة الواطية. هلا بالنسبة لأنك عم تشرب مشروب زاكي ولذيذ وما في سكر، طبعا إشي رائع. ما هي أكيد بتقلل مقاومة الأنسولين، وبالتالي بتقلل السكر في الدم، بتقلل احتباس السوائل، بتحسن من الدورة الدموية، وبتقلل من الالتهابات. كل هذه بشكل عام بتنزل الضغط. أما الفائدة الثامنة فهي ممتازة لدعم جهاز المناعة، فهي قاتل قوي جدا للبكتيريا والفطريات. فحسب ما بينت دراسات قدرتها العالية على التخلص من الالتهابات الفطرية اللي بتصيب أعلى الجهاز التنفسي، بالإضافة على قدرتها على منع تكاثر السلمونيلا والليستيريا من البكتيريا. أضف إلى ذلك أنه هي برضو قاتل للستافيلوكوكس اللي عمالها بتتكاثر في الأسنان، فبالتالي هي تعتبر إشي ممتاز جدا تتمضمض فيه أو حتى تشربه، فبيحمي لك أسنانك من التسوس. وأخيرا وقبل ما أنتقل هل هي مضر بالحوامل أو لا وإيش النوع اللي تستهلكه وقديش، بدنا نحكي عن فوائدها لخسارة الوزن. طالما بتقلل الالتهابات، وطالما إنه ما فيها سكر، وطالما بتقلل مقاومة الأنسولين، وبتنزل قراءات السكر بالدم، وبتحسن الدورة الدموية يعني بتنشط الجسم، فأكيد بتساعد في خسارة الوزن. استهلاكك للقرفة بشكل يومي أو تدخلها بحميتك أثناء الصيام المتقطع بخفض من قراءات السكر، وبالتالي بزيد من ارتفاع الأجسام الكيتونية عندك في الجسم واعتمادك على الكيتونات. فبالتالي أنت استخدامك إلها بتساعد في خسارة وزنك، ومجرد أنك شربتها أثناء الصيام المتقطع بتعطيك نوع من السعادة اللي بتساعدك على الصيام فترة أطول بدون ما تكسر لك صيامك المتقطع. فإذا أنت صايم متقطع ومحتار إيش تشرب بعد القهوة والشاي، بإمكانك تشرب القرفة أثناء الصيام المتقطع. وهلا خلينا نحكي عن سمية القرفة الصينية وهل بنقدر ناخذها أو لا. هلا القرفة الصينية بتحتوي على مادة فعالة، هي المادة الفعالة في دواء الورفرين المميع للدم اللي اسمها الكوميرين. هاي المادة موجودة بكميات ضخمة في القرفة الصينية، تقريبا من 3000 إلى 7000 ملي جرام في كل كيلو من القرفة الصينية. القرفة الصينية هي القرفة اللي انت حاليا بتستخدمها، ولو انت رحت على اي محمص ما راح تلاقي غالبا غيرها، واللي انت راح تشتريها عادة، وهي اللي طعمها ألذ. لما بدنا نشوف قديش الجرعة السامة لاستهلاكك اليومي من القرفة من مادة الكومارين، بنلاقي انه 150 ل 350 اذا استخدمتها بتأذي نفسك وبتأذي كبدك، وممكن تعمل لا سمح الله سرطان في الكبد. ال 150 ملي جرام من الكومارين عم نعادل تقريبا ال 25 ل 50 معلقة شاي في اليوم من بودرة القرفة، يعني انك تستهلك انت بشهر واحد كل كمية الكيلو من القرفة. فإذا أنت من الناس اللي بتجيب القرفة كيلو وبدك تحطها في البكرج، بدك تغليه وتغليه لتخلص الكيلو كل شهر، فأنت غالبا بتوصل للسمية من القرفة الصينية. هذا اللي بخلي السيدات الحوامل اللي بتفكر انها تسقط الجنين انها تستهلك كميات كبيره من هذه القرفه، لانه هذه القرفه مميعه في الدم، فممكن تنزل البيبي، لانها ممكن تشوه الجهاز العصبي عنده، ممكن تشوه الجهاز الهضمي، العضلات والعظام، وتعمل فيه تخلف عقلي اذا ما سقط هذا البيبي. فبالتالي كوني حريصة لما بتستخدمي الأعشاب العلاجية إنك ما تستخدميها أثناء الحمل، وإذا كان استخدامها يكون استخدام بالمعقول. السؤال هون بدنا نجاوب، هل بإمكان الحامل استخدام القرفة إن كان الصينية أو العادية؟ أكيد بإمكان الحامل تستخدمها، لأنه عادة لما بنستخدمها ما بنستهلك أكثر من معلقة شاي أو معلقتين في اليوم، وهي الجرعة اللي أصلا الناس بوصيك فيها كعلاج للسكري، معلقتين شاي في اليوم فقط، مش أكثر ولا أقل. فإذا استخدمتيها كشاي أو ككمية بسيطة مش لهدف علاجي وإنما لهدف المأكولات والمشروبات وتستمتعي بطعمها، ما حتدخلي في السمية. لكن استخدامها كعشبة طبية أكيد مش إلك، ومش إلك أنت، لأنه غالبا حتاخذ النوعية الرخيصة. أما الجواب على السؤال هل ممكن تستخدم أنت القرفة يوميا بأمان؟ أكيد بإمكانك تستخدم القرفة يوميا بأمان طالما أنت بتستخدمها بحدود الاستخدام الطبيعي، يعني زي كأنك بتشرب قهوة أو شاي، أو إن إذا كنت مريض سكري وبدك تستخدمها كعلاج فبإمكانك تستخدمها طالما أنت بتعتمد على معلقتين شاي أو 3 بالكثير في اليوم، يعني من 3 إلى 6 جرامات من القرفة يوميا. أما أي نوع من القرفة ممكن تستخدم؟ بالنسبة للجرعات اللي حكيتها في الحلقة اليوم هي جرعات قليلة، يعني ما بتوصل السمية في القرفة الصينية. أنا على الصعيد الشخصي بستهلك القرفة الصينية اللي هي المتوفرة حوالي، وكمية استهلاكي فيها قليلة، يعني لما بشتهيها باخذها، والكمية اللي باخذها كاستين 3 باليوم، هذا في اليوم اللي باخذ فيه وما بتكون كل يوم. فما تخاف لما بتستهلكها، الورفرين مميع للدم يعني ما بيخليك تنجلط، لكن استخدامها دائما كعلاج لازم يكون مبني على معرفة
وعلاج السكري عمره ما كان انك تاخذ حبة، وعمره ما كان انك تاخذ عشبة، هو عبارة عن نمط غذائي بكمله الأعشاب. لا، والأساس هو النظام الغذائي. ما تفكر انك تاكل فواكه وتاخذ معها قرفة وبتستفيد على الفاضي. وبنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات ايش كمية القرفة اللي بتستخدمها يوميا، وايش نوع القرفة اللي انت بتستخدمها، وهل سبق انه حدا حكى لك انه القرفة مفيدة وسكت، ما حكى لك انه الاستهلاك العالي بيأذيك من القرفة اللي اصلا متاحة عندك وعند معظم الناس كونه هي الاكثر انتشارا. كون حريص دائما لما بتستخدم المكملات او الاعشاب انه دائما وابدا كل إشي فيه له سايد افكت لما بتاخده، حتى الاعشاب. والمكملات اللي انت شايفها حبوب هي برضو عبارة عن ميديكيشن، لانك انت اخذت الاكستراكت وقويت هذه الحبوب. فدير بالكم، وبتمنى لكم دائما الصحة والعافية. بنهاية حلقتنا اليوم شفتوا المعلومات بالفيديو مفيدة، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة اكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس اشارة الجرس حتى يجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. اكيد اعمل لايك، وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات وتويتر وتيك توك. كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في صندوق الوصف ومثبتة في التعليقات في المقالة اللي كتبت لكم إياها عشان أنا بحضر الحلقة. على كل، إذا بدك معلومات إضافية عن الزيت الزيتون اللي هو بقلل الالتهابات وبخفض من مقاومة الأنسولين وأفضل زيت للطبخ، اكبس الرابط اللي هون. وبشوفكم بالحلقات القادمة، وبأمان الله. باي.